شوف هذه تم الموافقة عليها من طرف مصالح الصحه، ها؟ ما راهيش aux normes. نعاودو نشوفوا معاهم parce que رانا. لا خلاص دروك l'étude كاينه وكامله و l'entreprise، بصح رانا مدينا تعليمات. اخر مشاريع هذو هما المساحة المعمول بها راهي مقننه تاع قاعة العلاج، تاع العيادات متعددة الخدمات، تاع الاقسام، تاع الثانويه، تاع المتوسطه، تاع الابتدائيات، مقننه. فهمت؟ قاعة علاج 38 22 مليون دينار غير مقبوله، غير مقبوله. ما تتجاوزش مليار و200، خاطر كاين كيما يقول لك programme surfacique، كاين la surface، كاين مقاييس. مسيو الوالي، كنا نخدموا مع ال DEP، كانت عندنا nomenclature يعطيوها لنا، هذيك la nomenclature بصح ما كاينش. تخدموا. ماناش faut être honnête، ماناش نخدموا بها مسيو الوالي، نقول لك. عملية قديمة على كل حال، ما كان حال، بصح درك خلاص. كنا نخدموا avec. درك خلاص، دروك خدم بالمقاييس المعمول بها مع الوزارة المعنيه، ما تزيدش تخدموا هادو. خلاص. salle de soins فيها 354 متر، بزاف هذه en prise au sol، بلا الفوق. ها كون تزيد تحسب الفوق تلحق 500 متر. لا لا، احنا عندنا 200 mètres carrés monsieur الوالي، هذه 354 الارضيه. Bon، شنو كيما تدخل عندك الحق، parce que c'est des aménagements اللي راح نديرهم à l'extérieur، c'est inclus les aménagements، صح. يقول لي ماشي gratuit، parce que الطريق، les voiles وكذا، c'est inclus. Extérieur وساكن الفوق. صح، نوليو نشوفوا روحنا c'est. Non، ما لازمش هكذا، ولازم هاد الهياكل هادو لازم قبل ما نبنوهم القطاع يمد الراي تاعو. غدوه نجيبو هنا ما نلقاوش الفرملي ولا ما نلقاوش الطبيب. ماهوش معناه ما نلقاوش، نلقاو مهما كان. كما يقول لك المكان اللي رايحين نحطوه فيه، الموقع هذاك عنده اهمية ويكون مركزي بالنسبة للمنطقه، يعني فيه مقاييس، ماشي غير هكذا. المهم مستقبلا اول ما نسجلوا حتى عملية لو كان القطاع ما يمدش الراي تاعو، ولازم نرشد في النفقات. ان شاء الله. L'entreprise هنا. اه هنا. إيه. شحال ال délai تاعك؟ 9 mois. 9 mois نزيدو شوية نبنيو بها lycée. ها لازم ال délai تاعك. دوك عندنا 2 mois، un mois اللي بدينا طاحت الشتاء. ايه معليش. Bon، donc راح نبداو اليوم ان شاء الله نيفاكيو الماء هذا parce que ما قدرناش ندخلوا. نمشيو بالك نكملوها في 6 mois ولا 7 mois. ايه كمل كمل كمل. وين راه انت عندك عمليات اللي راهي مسجله في l'application تاع مناطق الظل وماهيش مموله؟ خاوس زوج مسيو الوالي، خاوس زوج تاع الماء تاع غردوس وين كنا قبيلة بوحسين وغردوس، بقاو زوج هذوك ما ديتهمش على جال مازال دوك l'hydraulique واسمو كوسيدير درتهم على ال programme تاع كوسيدير. كيف تاع كوسيدير؟ كيف الدير تاع الست. لا لا، تمولوا من هذا. الست كوسيدير، كوسيدير دوك راهم يخدموا في réservoir 2000، donc pour alimenter سيدي سميان. سيدي سميان. راهم عقابه ماشي. بقاو. Donc هو واش يحوس؟ ما مش داخلين فيها. ما داخلين. داخلين parce que alimenter سيدي سميان، la commune de سيدي سميان. لا لا، بصح هو هضر عليهم ماشي. لا لا، هو على بالي واش هو يهضر، هو يهضر على le réseau، يحب يدير réseau. صح. ال réseau، donc actuellement سيدي. ال réseau خاطيهم هما. هو خاطيهم ال réseau، لا لا خاطيهم هو. Est-ce que داخلين في l'application؟ داخلين. ماهوش ممولين. ماهوش ممولين. شحال la fiche technique تاعهم؟ 4 مليون. 4 مليون في زوج. في زوج. اي لونسيهم. لونسيهم، اخدم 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 وكمل كاع، ما يبقى لك والو في البرنامج تاع. ما يبقى والو تاع les zones. Le temps اللي تخدم le réseau هذوك يكونوا وصلوا. يكونوا لحقوهم. معليش معليش، خدموا حطوا يكملوا هما الاخرين، brancher راكورديو فيه وخلاص. la conduite تاعهم. OK. اخدم. عندهم réservoir 2000، donc alimenter سيدي سميان يولوا quotidiennement. كي يكملوا كونسيدير يديروا ال réseau و 2000 خلاص يولوا يشربوا quotidiennement. خلاص ما يبقى لك والو. ما يبقى لي والو. مناطق الظل هضر لك. والاخرين راهم في les ثمانية هذوك تاع la FCC monsieur الوالي، هذوك c'est bon، يعني des propositions. لا لا، خلينا اقترحتهم ماهوش معناه راح نمدوا. واش عندك فيهم عملية هامة اولويه؟ اولوية l'assainissement هذه اللي وين كنا، l'assainissement هذه بوحسين اللي كان يهضر المواطن هذا يقول لك. شحال فيها؟ Rénovation فيها، عبد الكريم، شحال فيها rénovation تاع بوحسين؟ ال manteau ولا انت subdivisionnaire؟ technique، تاع service technique. ولا subdivisionnaire تاع الضروري ماهوش هنا؟ ماهوش exactement، فيها حوالي 900 مليون هكذا، عندي معلومات. اولويه. اولوية باش نروحوا للغاز، خاطر جاي الغاز، نديروا l'assainissement، rénovation تاع l'assainissement، ومن بعد نروحوا للغاز. Ah oui. Exactement، راح تعيطوا. Pas beaucoup d'argent هذيك تاع l'assainissement، parce que فيها بوحسين بوحسين. Rénovation بوحسين كامل. كبيرة كبيرة. ماشي سيدي السيناوي يهضر. وراه المقاول. ها رانا نجو المرة الجاية ان شاء الله نلقاوها طالعه مليح. ان شاء الله. خدمنا déjà تاع. علاش خيرت الارضية هنا؟ علاش خيرت الارضية هنا؟ الموقع علاه؟ جاي في الوسط. في l'axe monsieur الوالي. شوف ونديو معنا عندنا، شوف الدوار تاع تابع سيدي غيلاس، هذو اللي كانوا يحضروا تابع سيدي غيلاس قعدوا يجيو لهنا قريب لهنا، وعندي في واحد 600 و راهي في l'axe monsieur الوالي، راهي في l'axe monsieur الوالي، الاغلبية تاعهم كنت مركزين.